إننا نعيش اليوم في عصر غلبت فيه الحياة المادية على الحياة الروحية، حياة فيها الحرص والشراسة والرذائل والخسائس والمصالح النفسانية وما إلى ذلك من مظاهر الحياة المادية. وفي جانب آخر الإسلام يدعو الإنسانية جمعاء إلى نظام يقوم على الخصائص الحميدة من الزهد في الدنيا والرغبة إلى الآخرة، ويقوم على مواساة ومعاضدة والعدل والإنصاف والصداقة والرحمة للإنسانية والعبادة لخالقها، كما عبر عنها الصحابي الجليل ربيعة بن عامر رضي الله تعالى عنه أمام رستم قائلا: إن الله بعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. فها أنا أدعو الطالب العزيز محسن بن رئيس أحمد للخطابة حول هذا الموضوع المهم، فليتفضل مشكورا. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، صلوات الله وسلامه على سيد المرسلين. أما بعد، إخواني وأحبائي، أقدم أمامكم في هذا المجلس المبارك أحاسيسي حول الحضارة المادية المعاصرة والإسلام. يا إخواني في الدين، إن الحضارتين اليوم تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي، وهما الحضارة الإسلامية والحضارة الغربية، حضارتان تختلفان، إنهما تتضادان كل التضاد، إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. يا إخواني، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، إنها تخلو عن المثل العالية الإنسانية، تخلو عن الفضائل والقيم البشرية، تخلو عن المحامد الفائقة، إنها تهذب الظاهر وتصفد الباطن، إنها تزخرف الحياة الجماعية وتخرب الحياة الفردية، إنها خداعة لماعة غرارة مكارة خلابة فتانة جذابة براقة. فيا أسفا على المخدوعين المفتونين ببريقها والمسرعين وراءها، إنها تفتن بلباقتها وتخدع بلمعانها، فيهيم حولها التائهون ويضلون عن سواء السبيل. إنها تتأسس على الحرص والشراسة، تتأسس على المصالح النفسية، إنها رذيلة خسيسة لئيمة، إنها شريرة حقيرة، إنها في تبعها قرد خاسئي، في حرصها كلب لاهث، في نقمها إبل فاتك، في غريزتها أقرب وأشبه بالحيوان الذي لا يعرف إلا البطن والفرج، في مزاجها التأنث والتخنث. يا زملائي، لها دعاوي فاخرة ومفاخر باهظة في تنسيق المدنية وابتكار المبتكرات العجيبة واختلاق الفنون اللطيفة وافتنان البناءات الضخمة واختراعات الغازات المسمومة. نعم، إنها اخترعت وابتكرت، إنها أحدثت وأغربت، إنها فننت ولونت، لكنها خلفت الإنسانية وشرافتها، إنها سلبت الإنسانية أمنها وسكونها، إنها وحشت الإنسانية وغرائزها وطباعها، إنها مسخت البشرية وأخلاقها.
فالعالم كله يتأجج بأتون من الشقاء والحرمان، وسحابة الظلم والعدوان تتغيم على أنحاء العالم كلها شرقا وغربا، وتلفظ الإنسانية في ظليلها خنكا وضنكا، فمن اتبع هداي فلا يذل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. يا أيها الناس، لا تقعوا في خندق هذه الحضارة المادية الملحدة، وارجعوا إلى نظام كامل شامل، إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير، إلى نظام آفاقي، إلى نظام نزل من فوق 7 سماوات، إلى نظام يهدي إلى الصراط المستقيم، إلى نظام ينبر القلوب، إلى نظام يثقف العقول، إلى نظام يشرف الخلق، إلى نظام لا عوج فيه ولا خلل، إلى نظام يقوم على العدل والإنصاف، يقوم على الرحمة والصداقة، يقوم على المعاساة والمعاضدة، يقوم على العطف والحلم، يقوم على الكرامة والشرافة. يا إخواني، إنه دين الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها، إنه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار، إن الدين عند الله الإسلام، إنه دين يتم نوره، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. دين يخرج الناس من الظلمات إلى النور، دين عدل يتعطر به النفوس ويتلذذ به القلوب ويتكيف به العقول، وهو رسالة إلى الناس كافة، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. فينبغي للإنسانية أن تعتنق هذا الدين القويم ليكون لها فلاح أولا وآخرا. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.